كرسميه يعني كاسميه ككاريير كصوت ككاريزما ككل شيء فنانة اللي انا كبرت معها أغنية فكرة زوينة حاجة سهلة بسيطة مخوذة من المورود ديالنا والحمد لله النتيجة كان زوينة الكليب زوين زوين في البساطة ديالو اللي وصل للناس دغيا هو أن الفكرة ديال أن الكليب بسيط والحوايج اللي كيديروهم المغاربة عامة يعني ماشي شي يعني في المتناول هذيك الافكار البسيطه والاغنيه اللي خلات الاغنيه تنجح وكفنانه صديقه عندي عزيزه ونتمنى لها الخير ونتمنى لها التوفيق ان شاء الله.